السلام عليكم، اخباركم يا اخوان؟ انا صديق، رجعنا لكم فيديو جديد يا شباب عن برنامج اسمه Legend. هو برنامج هذا كيف تسوي intro باحتراف في قناتك. طبعا شوفوا هذا البرنامج، هسه راح اعلمكم عليه شلون تسوون intro خرافي احترافي قناتكم، او اللي يريد يحمل الرابط مالته بالوصف. هاي اول ما تخلي تطلع لك هاي، تكتب اسم القناة. خلينا نوخر الاعلان. تكتب مثلا، ايش نكتب؟ نكتب والله نكتب Clash of Clans. هاي Clash of Clans، تدوس صح. بعد شو تسوي؟ اذا تريد تخلي صورة من المقطع من هنا تخلي. انا ما عندي صورة هسه، ايش راح اخلي؟ شو اخلي؟ خليها صورة مال Clash. هاي الصورة. okay، هاي الصورة نخليها هسه. مثل ما شفتوا، شوفوا شلون هاي ال intro جاي هم. ها شفتوا هاي Clash of Clans. تريدون تغيرون هذا من هنا، يريد يسوي intro القناة واحد، خليه يحمل البرنامج فتطلع أول مرة. هاي حلوة، أنا مسوي القناة، شفت الاحتراف سويته؟ إيه هذا حلو. تلفزيون هاي من حاولوا تقلبوها بيضة، تقلبوها سوداء، حمراء، صفراء. هاي تريدون تسووها حمراء، لا تجون بلا صورة تخلوها بالشاشة سوداء. هاي شوف هاي Clash of Clans. يعني هذول ال intro من تخلص شو تدوس؟ هذا قناتكم. يعني هسه من تخلص شو تدوس؟ تدوس من هاي التحميل. تريد حفظ من هاي ما شنو حفظ كفيديو، يعني كفيديو تخليه بالمونتاج. انت هسه راح اخليه بالحفظ وخليه يسوي بالمونتاج. لما تجي هسه عمود ارفع لكم فيديو واسجل. هاي انا امي. واسجل واسجل اسجل. تم حفظ باسمي. ندخلون عليه يقول لك عذرا لا يمكن. شو تسوي انت؟ تطلع تمسح من هنا، تدخل على الاستوديو. هذا شنو؟ هذا ما يشتغل. هذا يا شفتوا هذا ال intro، هو هذا ال intro اللي سويته لكم هسه. هو تو ما دخلت تطلع لكم هاي الصفحة. تدون تمسحونه، تبقونه، تغيرون اسم القناة مالتكم. وهذا أول ما تدخلون عليه، شوفوا هسه راح أعلمكم البرنامج. أول ما تدخلون عليه تطلع لكم هاي الكتابة، امسحوها، تكتبون اسم قناتكم أي شيء، مثلا مستر. ها هسه أكتب مستر أفي. هذا شوفوا كمل مستر أفي. ما هاي شوفوا حلو هاي، يعني شغلات رهيبة بيه. بدون تخلون الجيل وراها حمرا، يعني ما شوفوها تخبل تخبل، هاي كلش عجبتني. بس انا مسوي واحدة لقناتي. okay يا شباب، وصلنا الحلقة. اذا عجبكم المقطع سوونا like، واذا ما عجبكم سوونا dislike. ان شاء الله يعجبكم وينال رضاكم. okay يا شباب، وصلنا لكم لهذه الحلقة. لا تنسون ال like، كان معكم معي الاسدي، مع السلامة.